صباح الخير. بوقت متاخر سويت شغله بالحساب، ما ادري حسيتوا بيها ولا لا. اكيد حسيتوا بيها، بعد ما ناشر وقلت لي غيرت الصوره. غيرتها لانه صراحة ذيك الصورة احسها كانت مال جهال، بس كنت مضطر اخليها لان كان حسابي بمشكله. هسه الحمد لله انحلت المشكله، فغيرتها للصوره. ذيك كانت ما عجبتني، احسها كرتونيه كلش. هاي وحده ادري بيكم متعودين عليها وهاي، بس عادي يعني تلقوني يوميا بعد اغير الصوره، يعني لا تتفاجئون. هاي وحده. اثنين، براق منور، مشتاقين. هلو، شلون الصحه، الاحوال؟ ثالثا، راح اروح للمصلح، هاي وحده. ثانيا، راح اروح على بيت براق. يا براق. غير قلها بس شفقة هيك، حتى يعني واحد ما يصير قبل هيك. شباب، ال story هذا من طلع ببراق عبروه بالبدايه، بعدين من يلبس شفقة باوع عليه حلو، لانه بالبداية كان شعره مخربط. شو ولده يصور يعني؟ ولده يصور، ليش يسد الكاميرا؟